لي بيغمون هما يا ربي كيما نقول لكم بالعربي، المهم اخطينا من كيف ما نقولوا بالعربيه. دونك اللي عندها صبغه باغ اكزومبل، صبغه ياسر في شعرها كيف كيف الى جي فيها زي، يعني يخدم فيها زي. دونك هديه المده نقول لكم ما تكسروش راسكم بها، باسكو راكم تعسوا شعركم وتشوفوا اللون اللي حابين شعركم يوصلوا. حاجه واحده اخرى تانا، كي يكون شعركم فيه البرودوي وتجيو تطلعوا عليه ساعات تلقاوه يبان ابيض، بصح هو مش ابيض، مالغريك البودره زرقاء كيما نقولوا، بصح يبان لكم ابيض كي يكون بالبرودوي او كيما نقولوا يخدعكم. واش ديروا نتوما؟ تحكموا هذيك الشعره بطرف ما هكا في صوابعكم وديروا لها هكا، تما تشوفوا اللون تاعها الحقيقي. نجيو نرجعوا دركا للدوزاج تاع البلوندور والاكسيدون. الطفله اللي سقساتني قالت لي ديري لنا فيديو على الدوزاج تاع البلوندور والاكسيدون. الدوزاج يبقى هو فوالا. باغ اكزومبل كيلا بلوندور كيما نقولوا دوز بلوندور بدو دوز تاع اوكسيدون، يعني كيلا بلوندور بزوز كيلات اوكسيدون. نعطيكم مثال باغ اكزومبل، نحي البوشون برك تاع هذه باش نعطيكم مثال. فوالا باغ اكزومبل جبنا حنايا البوشون هدايا، البوشون ده قادر يكون فنجان، قادر يكون سا ديبون انت وطول شعرك. جبنا هذا البوشون وعمرناه بلوندور، هنا حطيناه في الوعاء، نديرو زوز منه من نفس البوشون، زوز منه اوكسيدون. فوالا دونك لوكسيدون انا نشري ديما غروند فورما، نتوما شريو واش تحبوا نتوما، باسكو الصغار هذوك يفضوا لي. دونك كيما قلنا دوز تاع بلوندور بدو دوز تاع اوكسيدون، يعني كيلا باغ اكزومبل بوشون واحد تاع بلوندور بزوز اوكسيدون. البنات اللي قالوا لي تهضري ياسر وتعاودي الهضره، ساعات نلقى روحي كشغل تبان لي روحي ما عرفتش نفهم، سي بور ساك نهضر ونعاود. فوالا دونك هنا الدوزاج هضرنا عليه، والدوزاج هذا يصير حتى في الصبغه البنات. باغ اكزومبل عندنا الصبغه 60 غرام صبغه، ديري معاها 60 سنتيلتر تاع اوكسيدون. دونك قد لوكسيدون قد الصبغه قد ديزولي مش كيف البلوندور زوز مرات كيلا تاعو اوكسيدون. فوالا واش الاخر بون لي ماش قادرين يطلعوا لكم في الاورانج، قادرين يطلعوا لكم في الاصفر المارق هذاك المزنزر، قادرين يطلعوا لكم في الاصفر اللي يجي كيما تاع البنان. هذوم كل الالوان مش هما ملاح، يعني كاينين بنات يحبوهم كاينين بنات لا، انا واحده منهم ما نحبهمش. قادر يطلع لكم تانا كيف اصفر مليح تانا اللي يكون اشقر كيما نقولوا فاتح، قادر يطلع لكم في البلاتين وقادر يطلع لكم في البلان. الناس كل تفضل انه لي ماش تاعها يطلعوا في البلان. دونك لي ماش مش كيما الديكاباج راح ديروه شعر كامل، حتى الا ما طلعش تقدروا تعاودوه في شعر كامل. بصح لي ماش الا ما طلعولكش لازمك تعاوديهم وهما البوني مازال فوق راسك، يعني ما تزيديش تنحيهم ومن بعد كيف ما راح تعاودي تفرزي شعره بشعره، هاي ما جاتش. دونك الحل الوحيد، هي النصيحه الوحيده اللي نعطيها لكم هي انكم ما تنحيوش البرودوي من شعركم حتى تشوفوا باللي وصلتوا للون اللي حابينه. فوالا كيما قلت لكم تحكموا خصله، تبلوا هك صوابعكم في زوز، تحكموا خصله وديروا هكا وتشوفوا اللون الا وصلتوا للون اللي حابينه ولا لا. حاجه واحده اخرى تانا البنات اللي قالوا لي باللي يطلع عنا شعرنا زي في بلاصه وزي في بلاصه، هذيك نقول لك باللي البنات اللي كانوا سابغين وطلعت لهم لاغاسين، كي يكون في شعر ناتوريل البرودوي يخدم ليه اسرع، يعني على خاطر ما كانش دي بيغمون كيما نقول ما كانش الوان زايده على اللون الطبيعي تاع الشعر، وما كان الشعره مش مغلفه ومش متشربه الوان. دونك وكي يكون شعر مسبوغ على هذيك بلاصه اللي كانت فيها مسبوغه تخرج لكم زي، والشعر الناتوريل يخرج زي. وساعات انا كيف اللي عندهم لون مش موحد، في بلاصه يخرج زي وفي بلاصه يخرج زي. كي ديروا لي ماش واش ديروا؟ كي تجبدوا نتوما لي ماش سورتو الناس اللي هبطت لهم لاغاسين، كي تجبدوا لي ماش فوق البوني ميزوا نتوما البلاصه اللي تشوفوها كان فيها ديجا مسبوغ صبغه من قبل، خاصه الالوان اللي بسيف ما تتنحى وتكون الوان غامقه. بداو ديروا في الطرف اللي فيه بداو ديروا ابليكيو البرودوي في الطرف اللي فيه الصبغه،
وخليو لا غاسين المره الاخرى ولموا شعركم. اي ابخي عاودوا من بعد كيما نقولوا بعد واحد الساعه هكاك عاودوا ارجعوا بداو ابليكيو من لا غاسين كوم سا او موا يطلع لكم كامل. سينو اللي عندهم شعرهم مخلط يعني ننصحكم انكم ما ديروش لي ماش حتى توحدوا لون شعركم. فوالا حاجه واحده اخرى انا واش من اسئله زدتو بوزيتوهم لي. فوالا الناس اللي دايره لي ماش من قبل، فوالا الناس اللي ديجا دايره لي ماش من قبل وهبطوا لهم. انا بكري كنت ندير غير لي ماش، يعني ما كنتش نسبق شعري وشعر ناتوريل. دونك فوق شعر ناتوريل كي هاودوا لكم لي ماش عاودوا ديروا لي ماش عادي جدا من لا غسيل. والناس اللي ما يحبوش يكونوا عندهم دي ماش شارجي من تحت ومن الفوق يكونوا دي ماش جدد ومن تحت شارجي ياسر باسكو كاينين ديجا لي ماش القدم. نقول لكم ديروا طريقه تاع هذه تاع الالومنيوم وشوفوا ناس يعاونوكم باش تقدروا تشوفوا من اللورا كيما هكا. كي تهزوا خصله وتلقاو فيها ديجا لي ماش تهزوها وديروا لي ماش غير من الفوق، واللي ما فيهاش لي ماش تخليوها وكيما هكا تفرزوا لي ماش تاعكم وديروهم ويخرجوا ملاح وعلى الكيف. بالنسبه لي انا كنت ندير غير لي ماش بكري وكنت كي هاودولي نعاود ندير عادي لي ماش من الفوق برك نورمال وكانوا يخرجوا ملاح ومام من تحت ما يخرجوش شارجي ياسر نورمال عادي جدا. دونك كانوا يجيو ملاح وعلى الكيف. انا كانت تعجبني كيما هكاك. دونك ما نعرف نتوما تعجبكم ولا لا. دونك نرجعوا دركا للسيلفر. كي تكملوا تابليكي وتخرج لكم لا كولور اللي نتوما حابينها فوالا تغسلوا شعركم عادي بالشامبوان، تنحيوا البوني ومن بعد تغسلوا شعركم عادي بالشامبوان وتابليكيو السيلفر، يعني تغسلوا به وترغيو مليح شعركم باش السيلفر لا كولور تاعو البلو تاعو هذاك يروح في الرغوه في جميع الشعر في الشعر كامل. وتقعدوا به 15 مينوت 20 مينوت، يعني من 15 دقيقه حتى ل 20 دقيقه. انا 15 دقيقه سي بون يطلع لي غري على الكيف كو سوا في لي ماش ولا في الديكاباج. فوالا نزيد نرجع نذكر بالالوان بالدرجات اللي يعطاها السيلفر مع الديكاباج ولا مع لي ماش باسكو بنات ياسر زادوا سقساوني مالغري كاني هدرت ديجا في فيديوهاتي القبل على الدرجات. دونك شوفوا كيف ما سمعوني مليح يمشي هو بالدرجه. الا عطاك الاورانج تكتري له، حتى كنت تكتري له من السيلفر راح يقعد لك اورانج، حتى ولو ينقص شويه راح يقعد اورانج. هديه اللي سقساوني عليها البنات انا ما هدرتش عليها قبل، راح يقعد لك اورانج على خاطر هدايا يانولي كيما نقولوا الاصفر اللي شغل مزنزر ما يانوليش الاورانج هذاك. فوالا وإلا طلع لكم شعركم كيما نقولوا اصفر وشويه مزنزر كيما نقولوا حنا مزنزر نحاسي اون كالكو سورت ولا مزنزر كيما نقولوا، المهم لا كولور هذيك كيف هدايا راح يمد لكم اصفر كشغل تاع البنان. وإلا طلع لكم اصفر كشغل تاع البنان ديروا له معاه تغسلوا بالسيلفر راح يطلع لكم اصفر نورمال. وإلا طلع لكم اصفر نورمال تغسلوا بالسيلفر كيف راح يمد لكم بلاتين. وكي يطلع لكم بلاتين وتغسلوا بالسيلفر راح يعطيكم ابيض، راح يولي شعركم ابيض. وكي تولي كيما نقولوا ديكاباج يعطيكم شعر ابيض، يعني سحب لون يولي شعركم ابيض. وديروا معاه السيلفر راح يعطيكم الجري. دونك الدرجات هذوما هما حاجه واحده اخرى تانا وشي الاخر يا ربي اني باش ما ننساش ونجاوب على الاسئله اللي طرحت لي كل. فوالا حاجه واحده اخرى تاني حبيت نهضر عليها. كي تشريو البلوندور بنات شريو ديما البودره الزرقاء، ما تشريوش البودره البيضاء. البودره البيضاء هي وسي كيما نقولوا بودره تاع سحب لون، بصح بنات بطيئه على الازرق. الازرق متفاعل اكثر، والازرق كيما نقولوا سريع المفعول وقوي اقوى من البودره البيضاء. وشي الاخر تانا حاجه واحده اخرى تانا البنات تهلاو في شعركم ديما بعد ديكاباج ولا بعد لماش تهلاو في شعركم بخلطة زيوت ولا زيت، مام زيت واحد حتشي، المهم يكون زيت مفيد ومغذي للشعر. وما تملوش وما تكلوش، يعني ديما ديروا حمامات زيتية كل ما تجيو راح تغسلوا شعركم. يكون عندكم الوقت حتى ولو 5 مرات في السمانة
ديروا حمام زيتي قبل، وش بونس نعدت لكم كيف ما نديروا حمام زيتي. روحوا شوفوا لا فيديو تاعي اللي قبل تاع الحمام زيتي. المهم اي حاجه مهمه ياسر ياسر، حتى ولو تحقراها بنات، اي حاجه مهمه ياسر ياسر ياسر، الزيوت كيما نقولوا المفيده للشعر، كيما زيت جوز الهند، زبده الشيا، زيت اللوز الحلو، زيت الصبر، زيت الارغان، زيت الخروع تاعنا، هادو كل مام زيت زيتونه، بصح زيت زيتونه ما نديروهش للليماش باسكو يغير لون الليماش. دونك برك فوالا هادو ما يغديو الشعر وتهلاو في شعركم ياسر ياسر ياسر. ديروا له تانا ماسكات طبيعيه. ان شاء الله الفيديو الجاي راح ندير لكم ماسك طبيعي وبروتيني للشعر اللي روعه، راح يقلب شعركم روعه سورتو خاصه للناس اللي مدايره ليماش والديكاباج. دونك فوالا جو بونس هدرت كلش. وإلا عندكم اسئله واحده اخرى اكتبوهم لي في لي كومونتير. نتمنى نكون فدتكم يا البنات ونتمنى لا فيديو تكون اعطاتكم لي ديتاي اكثر واكثر على ليماش كيف ما هي داروا. فوالا بركه على بروشين فيديو ان شاء الله البنات. نتمنى الى عجبتكم لا فيديو ديروا لايك، بارطاجيو لا فيديو على قد ما تقدروا، وتابونيو في لاشين سورتو الناس اللي تتفرج وتهرب. المهم هيا بيزو البنات وصحه بعد سحوركم. باي.